السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، فيديو اللي نتمنى يلقاكم في أحسن الأحوال نتوما وعائلتكم والناس اللي كتبغيو كاملين إن شاء الله الرحمن الرحيم. المهم إن شاء الله الرحمن الرحيم غنحاول نكمل لي لوسون درس بدرس باش ما نخليو ورايا حتى شي درس، خصوصا لي لوسون لونغ لأنهم مهمين وغادي تحتاجوا في الامتحان. واخا دابا مثلا هاد لا لوسون هادي نيميرو 3 غالبا غيكونوا لي زيليف داروها في القسم وصحوا لي زيكزارسيس ديالها، ولكن ما يمكنليش نصوتيها لأن غيجي امتحانات وغادي تعاودوا تقلبوا عليها ولا غيعاودوا يقلبوا على لي زيكسبليكاسيون. المهم انا هذا هو لوبجيكتيف ديالي، هو ان كل درس في هذا المانيول نخليه لكم في القناه. يعني بارك عليا غير داك الدعوات ديال الخير اللي كتخليو لي لي كومونتير مشجعين اللي كتخليو لي كيخلوني اني نزيد نتحمس واني نحط لكم. يعني ما كرهتش بصراحه، ما كرهتش نحط حتى 4 ديال الفيديوهات في النهار، ولكن المهم راكم عارفين الظروف ضيق الوقت وما عنديش كندير مع الترابي على داكشي. مي نتوما صراحه تستاهلوا كل خير، ونتمنى التوفيق لوليداتي كاملين اللي كيتفرجوا واللي كيسمعوا لي واللي متبعين معايا الشرح واللي بداو يتعودوا على الشرح ديالي. راه سي ديفيسيل باش الطفل تعطيه واحد السيده في لاشين ولا في اليوتيوب تقول له تبع معاها من الاول، راه ما غيعطيش واحد لاتونسيون، ولكن مع المده ومع يعني اشاك فوا تعطيو لوليداتكم لي فيديو يسمعوهم غادي يتولفوا بيا ويتولفوا بالصوت ديالي ويتولفوا حتى بالشرح ديالي. هذه راها معروفه، يعني حتى في القسم مثلا ملي تكون استاذه جديده ولا قسم طالع عندك جديد، يعني في الاول ما تيتوالفش بيك، كتجيه في شكل مختلف على الاستاذه اللي قراته ديجا وهذا. مي مع المده تيولي تيفهم الاستاذه وتيتبع معها وتيعرف الطريقه ديال الخدمه ديالها وتيولي مساير معها. هذه راها زعما صراحه معروفه. اذا غنبداو على بركه الله الدرس الثالث ديال نيفو سي او 2 اللي هو لو فيرب لي جروب. يعني الا طليتو في لاشين غتلقاو بزاف ديال لي لوسون تيهضروا على لو فيرب، كو سوا لي لوسون ديال لا غرامير ولا ديال لا كونجوغاسيون. علاش؟ لان لو فيرب هو اللبنه ديال لا فراز. يعني ما يمكنناش نلقاو اون فراز سون فيرب، لهذا التلميذ خصو يكون عارف لي فيرب، عارف لي جروب ديال لي فيرب، عارف لي تيب ديال لي فيرب، لي فيرب ديتا ولي فيرب داكسيون، عارف لا كونجوغاسيون ديال لي فيرب باش يقد يكون لنا une phrase correcte. D'accord? Alors هنا غنشوفوا لي جروب ديال chaque verbe. يعني verbe à l'infinitif كاينين 3 جروب ديالو. غتشوفوا معايا الدرس راه ساهل ولكن ما نخسر والو، حنا غادي نزيدو نبسطوه مزيان باش وليداتنا يفهموا مزيان الدرس ديال لي جروب ديال لو verbe. المهم نبداو على بركه الله. المهم عندنا ان تكست هنايا. انا غنبدا معكم علاش تنخدم بالمانيول، لان المانيول ممكن يكون عند اي واحد، وخا غالبا كاينين اللي ما تخصليش يخدموا المانيول في لاكلاس، كاين اللي ما تيخدموش به، يعني كيكتبوا عندي فراز ديال دو بريباراسيون في لو طابلو تيخدموا عليهم. ولكن انا غنخدم على المانيول لان كلشي عنده مانيول في الدار وكلشي غيتبع معايا. يعني ملي غيبغي يتبع معايا يجبد المانيول في هذيك لاباج وغيتبع معايا. اذا غناخذوا لاباج 148 يعني 148 la leçon 3 ديال la conjugaison, le verbe ou les groupes. D'accord? Alors هنا on a un petit texte كيف ما كتشوفوا معايا. il y a des mots en gras و il y a des mots surlignés. هذوك les mots en gras ce sont des verbes لان ديجا راهم داروهم en gras باش يبينوا لنا les verbes، لان سكي دوموندي هو نعرفوا les groupes ديال les verbes. وكاينين des mots surlignés يعني بحال هكا حتى هما ce sont des verbes. D'accord? اذا حنا لوبجيكتيف هو نجبدوا هذوك les verbes نعطيو الانفينيتيف ديالهم ومن بعد نكلاسيوهم كل وحدين بوحديتهم. D'accord? Alors نبداو لو تكست على بركة الله. Voilà. Le chat de Ludovic vient d'avoir plusieurs petits. Ludovic choisit un chaton pour lui et donne les autres. Avec son ami loup, ils arrivent chez un savant à qui ils font cadeau d'un chaton. Un grand bonhomme sort de la maison. Que voulez-vous? Demande-t-il avec un drôle d'accent étranger. Un drôle d'accent étranger. Nous venions voir le savant, réplique Lou. Le professeur part en voyage. Vous voyez bien, on ne peut pas le réveiller. Vous voulez juste lui donner un petit chat, insiste Lou, en montant la boîte avec le mini. L'homme a un sourire. C'est très gentil ça. Je le donnerai au professeur quand il sera réveillé. L'homme s'en passe de la boîte et monte à l'arrière de la voiture qui démarre en trompe. Prenez-en bien soin, dit Ludovic. Mais la voiture est déjà loin. D'accord? Alors là, on a des verbes qui sont conjugués
d'accord. alors ce qui est demandé هو اننا نلقاو l'infinitif de chaque verbe. نحاول اني نكتبهم معكم هنا واخا ما جايش صراحه على يدي. alors vient c'est le verbe venir. voilà l'infinitif du verbe venir. l'infinitif شنو هو l'état ديال لو verbe قبل ما نديروا له لا conjugaison. داكوغ وهو السميه ديال لو verbe. لو verbe ملي تيكون conjugué كيكون عنده واحد الاسم هو اللي كنسميوه l'infinitif. choisi c'est le verbe choisir. donne c'est le verbe donner. voilà. arrive c'est le verbe arriver. font c'est le verbe faire. voilà. sort c'est le verbe sortir. voulez c'est le verbe vouloir. ou demande c'est le verbe demander. alors on a deux verbes, on a vouloir et on a demander. Pas de la phrase. d'accord. alors réplique on a c'est le verbe répliquer. part c'est le verbe partir. voyez c'est le verbe voir. peut c'est le verbe pouvoir. insiste c'est le verbe insister. alors monte c'est le verbe monter. démarre c'est le verbe démarrer. prenez c'est le verbe prendre. dit c'est le verbe dire. on a est هذا c'est le verbe être. et on a a c'est le verbe avoir. d'accord. اذا هنا راني عطيتكم الانفينيتيف ديال لي فيرب تقريبا كاملين. هنا بالنسبه للتلميذ راه سي ديفيسيل خصوصا ديال الثالث ديفيسيل عليه يلقى الانفينيتيف ديال لي فيرب كاملين لان مازال عاد تيتعلم لي فيرب. داكوغ. يعني ماشي ني با دوموندي يعني لوليداتكم باش يعرفوا الانفينيتيف ديال كل فيرب كونجوغي. راه مازال يلاه بادين في لا كونجوغيزون باش نكونوا واضحين. اذا هاد لي فيرب هادو اون فا لي كلاس لي فيرب. فوالا لي فيرب افيك ان انفينيتيف اون ار. الوغ هنا راه عاطينا لي فيرب اللي الانفينيتيف ديالو تيتسالي لنا ب او ار. سو سون دي فيرب دو بروميير جروب سوف الي. داكوغ. الوغ اي فيرب تيتسالي لنا على فان ب او ار ها هي سي ان فيرب دو بروميير جروب. فين هما لي فيرب كي سو تيرمين بار او ار؟ شوفوا معايا مزيان. on a le verbe donner. on a le verbe arriver. on a le verbe demander. on a le verbe répliquer. d'accord. on a le verbe insister. on a le verbe monter. on a le verbe demander. d'accord. هاد لي فيرب كاملين عندهم er à la fin. نعاود. alors on a le verbe donner, arriver, demander, répliquer, voilà, insister, monter, démarrer. alors ce sont des verbes du premier groupe. هاد لي فيرب هادو اللي كيتسالاونا ب او ار يعني اسهل جروب هما لي فيرب اللي كيتسالاونا ب او ار الا واحد لو فيرب اللي هو الي. الي واخا عنده او ار ما كينتميش للبروميير جروب، ما كينتميش للجروب الاول. داكوغ. maintenant on passe les verbes avec un infinitif en ir appartient au deuxième groupe s'il se termine par ils sont à la première personne du pluriel. alors هنا عطينا نقول la règle grandir nous grandissons sinon il appartient au troisième groupe. دابا هنا المشكل فين كاين هو في لي فيرب ديال دوزيام جروب. لي فيرب ديال دوزيام جروب قلنا هما اي فيرب كيتسالى ب اي ار ولكن ماشي كاملين. ماشي اي فيرب لقيناه عنده اي ار سي ان فيرب دو دوزيام جروب، لا كاين واحد الشرط واحد اخر اللي هو لوغسك منين كنكونجيغيو هذاك لو فيرب في لو بريزون مع نو تنزيدو اي دو اس او ان اس. داكوغ كيف ما كتشوفوا معايا هنا غراندير نو غرانديسون ما كنقولوش نو غراندون. داكوغ. اذا هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب. ولكن الا خدينا لو فيرب بارتير ها هويا بارتير كنقولوا نو ما كنقولوش نو بارتيسون نو تنقولوا نو بارتون كوم سا ما زدناش اي دو اس زدنا غير او ان اس. اذا سي با ان فيرب دو دوزيام جروب سي ان فيرب دو تروازيام جروب.
تفهمنا. هذا هو المشكل فين تلقاو الوليدات، لان بصح راه سي ديفيسيل، هو مازال ما عرفش لا كونجيغيزون، حنا عطينا هاد القاعده هادي راه بصح صعيبه عليه، ولكن حنا باش كنفاسيليتيو لي شوز كنعطيو لي فيرب كي سون كونجيغي، كنعطيوهم كونجيغي غير هو مثلا مع نو باش غيعرف بان فوالا هذا راه درنا له اي دو زيس الوغ سي ان فيرب دو دوزيام جروب، ما درنالوش اي دو زيس درنا غير او ان اس اذا سي ان فيرب دو تروازيام جروب. اذا عقلوا عليها بهذه الطريقه. لي فيرب ديال دوزيام جروب كيتسالاونا باي ار، ولكن ماشي كلهم، خصهم يكونوا كيتسالاو باي ار. والشرط الثاني منين تنشدوا هذاك لو فيرب وتنكونجوغيوه في البريزون تنديروا له لا كونجوغيزون في البريزون مع نو، شنو تنزيدو اي دو اس او ان اس. بحال هاد ليكزامبل هذا grandir nous grandissons. داكوغ. الوغ هذا راه سي ان فيرب دو دوزيام جروب. الا ما زدناهش اي دو اس او ان اس، زدنا فقط او ان اس، الوغ سي ان فيرب دو تروازيام جروب. داكوغ. اذا ماشي نتوما اي فيرب لقيتو فيه اي ار غديرو في دوزيام جروب. كنتمنى ان هاد النقطه تكون واضحه، لان تنانسيستي عليها بزاف، لان الا فهموها الوليدات راه غيفهموا كلشي. داكوغ. اذا هنا غنشوفوا غنحاولوا نلقاو لي فيرب ديال دوزيام جروب. الوغ هنا فونيغ راه عنده اي ار، ولكن ملي كنكونجوغيوه منين لورسكون في لا كونجوغيزون افيك نو تنقولوا نو فونون ماشي نو فونيسون. الوغ سي ان فيرب ديال تروازيام جروب. choisir c'est un verbe qui se termine par ir. مزيان. ولكن ملي كنديروا له لا كونجوغيزون مع نو شنو تنقولوا؟ نو choisissons. هكا انا نحطها لكم هنايا. فوالا نو choisissons. alors منين زدنا هادي اي دو اس او ان اس alors c'est un verbe de deuxième groupe. d'accord. هنا venir nous venons. voilà. إذن هنا ما درناش اي دو اس alors c'est un verbe de troisième groupe. راه سهله. داكوغ. هنا خصنا شويه ديال العمل، دونك اون دوا شيرشي لا كونجوغيزون، من بعدها عاد ناخذوا لا ديسيزيون. داكوغ. الوغ نكملوا. on a voilà faire c'est un verbe de troisième groupe، لان شنو قلنا هنا عندنا او ار، هنا عندنا اي ار. تروازيام جروب فيهم لي فيرب اللي عندهم اي ار، وفيهم لي فيرب كاملين الاخرين اللي بقاو لنا. ما كاينش اي ار، كاين واغ، كاين ار او، كاين دغ، كاينين بزاف ديال لي فيرب. بحال دابا هنا لو فيرب فير كيتسالى ب ار او، alors automatiquement c'est un verbe de troisième groupe. Le verbe sortir, alors sortir est un verbe qui se termine par ir. اذا خصنا نديرو نفس الخدمه. nous sortons ماشي nous sortissons. alors nous sortons زدنا او ان اس alors c'est un verbe de troisième groupe. d'accord. vouloir عنده voir c'est un verbe de troisième groupe. واخا داك اي ار راه نقراوها حنا واغ باش نسهل عليكم المأموريه. partir انا شرحت لكم هنايا قلنا nous partons alors c'est un verbe de troisième groupe. voir حتى هو عنده داك واغ c'est un verbe de troisième groupe. pouvoir c'est un verbe حتى هو ديال troisième groupe. هادوك اللي كيكون عندهم واغ تنسمعوا داك واغ في الاخر ديروهم في troisième groupe، ما تشوفوش غير اي ار. داكوغ. اذا شنو بقى لنا الاخر؟ لو فيرب دير عنده ار او سي ان فيرب دو تروازيام جروب. داكوغ. اذا نعاود لكم لي فيرب ديال بروميي جروب هما اللي كيتسالاو لنا ب او ار الا لو فيرب الي. لي فيرب ديال دوزيام جروب هما اللي كيتسالاو لنا ب اي ار، ومنين تنشدوه لورسكون في لا كونجوغيزون، لورسكون كونجوغ هذاك لو فيرب، منين تنشدو داك لو فيرب ونتنكونجوغيوه في لو بريزون مع نو تنزيدو اي دو اس او ان اس. alors هنا c'est un verbe ديال دوزيام جروب. ما زدناش اي دو اس او ان اس، زدنا غير او ان اس، c'est un verbe de troisième groupe. d'accord. اذا كيبقاو لنا لي زوتر فيرب كاملين كنجمعوهم في troisième groupe. d'accord. اللي كيتسالاو بواغ، دغ، غو في الاخر، prendre, pouvoir, dire, faire, vouloir, venir, revenir, devenir كاملين. d'accord. اذا كيبقى لنا هادو لي فيرب كي سون surligné. هنا عندنا لو فيرب افوار و لو فيرب اتر. هادو ما تنديروهم لا مع البروميير لا مع الدوزيام لا مع التروازيام، تنديروهم افيك لي زوكسيليير. افيك لي زوكسيليير. علاش؟ لان هادو كنسميوهم اوكسيليير باللغه العربيه هم مساعد، لان هادو بزاف تنستعملوهم في لا كونجوغيزون ديال باسي كومبوزي، ديال بلوس كو بارفي، ديال فيتور اونتيريور، تيكونوا معاونين مع لو فيرب، كنسميوهم اوكسيليير فقط اتر و افوار.
داكوغ. الوغ كنتمنى ان الشرح يكون واضح. ندوزو لهاد التمرين هذا. classe les verbes ci-dessus dans les 3 groupes. Alors vouloir, شنو قلنا voir, c'est un verbe de 3e groupe. 3. Grandir, ها هي راها الفوق درنا لها I2S. Alors c'est un verbe de 2e groupe. Tomber, c'est un verbe de 1er groupe. Dire, عنده RE, c'est un verbe de 3e groupe. Rougir, هنا خصني نديرو لا conjugaison. كنقولو nous rougissons. Alors rougissons, c'est un verbe de 2e groupe. Entendre, سمعتو ندغ. Alors c'est un verbe de 3e groupe. Poser, عنده ER, c'est un verbe du 1er groupe. D'accord? Alors هنا 3e, 2e, 1er groupe, 3e groupe, 2e groupe, 3e groupe, 1er groupe. الوغ كنتمنى اني نكون شرحت لكم بتأني، لان بزاف الناس يطلبوا لي تأني تنزرب باش لا فيديو ما تجيش طويله وما تجيش ممله. المهم كنتمنى ان نكون شرحت لكم بشويه بان الوليدات يكونوا تيفهموا معايا مزيان. اذا نخليكم في امان الله وحفظه. في لا فيديو الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم نحط لكم لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس في لا باج 149 يعني باش تتبعوا معايا، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تنساونيش من لي لايك ديالكم ومن لي كومونتير مشجعين ديالكم، وكذلك تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم. والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. او ريفوار.